مرحبا بكم أعزائي مشاهدي قناة العراقية السريانية في هذه الحلقة الإبداعية من برنامج برستيج، حيث نلتقي فيها على غير عادتنا بضيفين يحترفان الموسيقى والغناء في فرقة دريم باند التي تمثل حلمهما المشترك. كونوا معنا. لطالما كانت الأغنية والموسيقى العراقية تعبر عن روح الجماعة، منذ منصات الإنشاد الكورالي في بغداد ومرورا بظاهرتي الفرق الموسيقية الغنائية التي أسست المشهد الثقافي العراقي في القرن الماضي. كان العمل الجماعي هو الرهان الأكثر صمودا لتطوير البنية اللحنية وتحديثها. المغني وعازف الجيتار الفنان علي رياض أو علي دريم، وعازف البيانو المتميز والتربوي الموسيقي بوزارة الشباب والرياضة، وعضو الفرقة العازف عطيل سعيد. هما طاقات شبابية استطاعت أن تجمع بين الرصانة الأكاديمية ومرونة الموسيقى المعاصرة ليقدما معا رؤية نغمية متجددة. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، رحبوا معي في هذه الحلقة مع ضيوفي لهذا اليوم: عازف الجيتار عطيل سعيد،
اهلا وسهلا بك، نورتنا في هاي الحلقه. اهلا وسهلا. واكيد علي درين عازف الجيتار، عازف الجيتار، علي عازف الكيبورد. عازف الكيبورد. ان شاء الله. اهلا وسهلا بكم، نورتونا بهاي الحلقه عبر قناه العراقيه السريانيه. اهلا وسهلا بكم. اهلا وسهلا بكم. طبعا بدايه نرحب بكم كل الترحيب. نريد اليوم نتحدث عن هاي الفرقه الجميله اللي اسستوها، شلون بديتوا الثنائي الميكس الجميل، وحاليا انتم فرقه متكونه من شخصين. بدايه لك الي البدايه. نعم. والله احنا يعني كنا سويه بكليه الفنون الجميله. نعم. بس احنا ما كان عندنا يعني علاقه بيني وبين علي. نعم. بس احنا بكليه واحده. هاي البدايه. هو تربيه فنيه. نعم. انا موسيقى تربيه يعني. فنيه وبعدين حولت موسيقى. حول موسيقى. نعم. يعني راحت ايام، جت ايام تخرجنا، فهو كان مسافر، رجع عن طريق الصدفه استاذ بسمان، نوجه له تحيه، استاذ بسمان عتيشه، هو اللي يعني كان السبب بالتواصل انا وعلي. نعم. فمن اجى علي كان عنده كم مكان للشغل وما عنده يعني عازف. تتواجدون بهذا المكان لا احنا ما كنا بعدنا يعني ما متعارفين. نعم. فمن صار التعارف انا وعلي نزلنا بهذا المطعم ومشت الامور. هاي بأي سنه كان؟ يعني اذا ما يعني ايه 2017. نعم. نعم. 2017. انتم اثنيناتكم كليه الفنون الجميله. اي نعم. لكن كل واحد بقسم اخر. انا بالموسيقى كنت. بالموسيقى. هو كان تربيه وفنيه وحول بعد. نعم. لكن هو علي عنده الموهبه بعزف الجيتار. عزف الجيتار نعم. وغناء. نعم. ومشت انه احنا بعد صرنا فرقه. نعم. شلون بديتوا؟ انا اريد اعرف البدايه شلون كانت؟ يعني بالنسبه لكم اثنيناتكم. يعني البدايه كانت اذا يسمح لي استاذ. نعم تفضل. عن طريق استاذ بسمان، طبعا هو استاذ بسمان مخرج مسرحي. نعم. تحيه له. تحيه له. وعازف جيتار يعني كلش بارع يعني. نعم. فعن طريقه هو، بالمناسبه استاذ بسمان من اقرباء استاذ عطيل. نعم. عدايل يصيرون. نعم. يعني اقرباء. عديله. نعم. اي. فعرفني عليه، هو كان يعرفني صديقي. نعم. استاذ بسمان خلال فتره الدراسه بالجامعه، فعرفني عليه، قال انا حبيت اشوفكم انتم سوا. حلو. يعني هو اختار الثنائي اللي هو تقريبا صار البدايه يعني سبب بوجودنا. اي نعم. سبب انه تعارفنا. نعم. لان هو يعرف امكانيه استاذ عطيل بالبيانو، ويعرف نعم. امكانيتي، سامعني، فحاول انه يجمعنا والحمد لله صار. اسستوا هاي الفرقه. زين، اريد ارجع لعطيل. عطيل، ايش وقت حبيت هاي المهنه؟ يعني هاي المهنه متوارثها من يعني والله هي ما كانت مهنه. احد من يعني العائله انه اي طبعا والدي يعزف. نعم. وهم والدك كان عازف جيتار. نعم. بعدين تعلم الاورجن وعازف بيز جيتار. اكو نعم. فرق بين البيز جيتار والجيتار. ووالدي يعني مشتغل ويا استاذ الهام المدفعي وفرق القديمه يعني. نعم. اي فهو اللي يعني خلاني. البدايه كانوا يجون يتمرنون طبعا. نعم. يتمرنون اصدقاء وهذا، فقمت اباوع عليهم شلون يعني حبيت انت كان يعني البدايه ويا الوالد؟ اي لا ويا الوالد. نمت من خلال وجودك ويا الوالد؟ لا هو الوالد قال لي يلا هاي بعد ما بيها مجال، بيانو بالبيت. حلو. ومدرس مال البيانو يجيني للبيت، هو يعني انا صاحبه صديقه. نعم. وبديت يعني اتمرن. كم عمرك وبديت هاي الموهبه؟ اعتقد يعني السادس، كنت ناجح من السادس الى الاول متوسط. نعم. فبديت يعني بديت هم كبير، يعني المفروض يكون يعني البدايه دائما. لكن انت بديت ويا الوالد مثل ما تقول. لا يعني بديت يعني اباوع عليهم شلون يعني اروح وياهم مرات. بس متاخر. بس التمرين مالتي كان متاخر. نعم. يعني دائما اللي يريد يعزف اذا بالبدايه مثلا خلينا نقول صغير، مثلا اول ابتدائي، يكون اكثر يعني اكثر ينطي. اكيد. يعني تدرين يكون بعد. انت كنت تحب هاي المهنه؟ هي مو مهنه، هي ما كانت مهنه، يعني كانت بس فقط عزف يعني. نعم. بعدين صارت الامور يعني اوكي شويه، صار عندي يعني نعم. مثلا مجموعه قطع موسيقيه. هو المدرس اللي كان يدرسني استاذ سمير. نعم. الله يرحمه، هو توفى. الله يرحمه. من درسني كان شوي عنده ثقه زايده انه يعني يعرف انه امكانيتي زينه،
فدزني في اليوم يعني مطعم. بيك مجال. اي نعم. فمن شافني قال لي راح اكو مطعم انا راح اعزف بيه ساعه. نعم. هو استاذ سمير قال لي انت راح تروح تعزف. حلو، هاي البدايه كانت؟ هاي بالبدايه، حتى من رحت وطبيت المطعم ما باوعت على اي واحد. نعم. زين، اني اسال قائد الفرقه منو، انت او علي؟ والله هو دائما المطرب هو يصير قائد الفرقه. هو يكون لان هو بالمقدمه واني نعم. الداخل نعم. وياك؟ اي داخلي. نعم. احنا كفريق تفضل. ست، احنا ما كنا قاده يعني احنا واحد اقصد يعني يصحح يكون للثاني قائد أو الفرقه، هو- ينطي اعازات اكثر، هو ست الخطه تبنين. استاذ علي يمه كل المواضيع نعم. الاداريه. نعم. يعني المواضيع الاداريه مع علي. حلو. زين، دائماً. هسه احنا نروح لعلي دريم. علي، شلون حبيت آلة الجيتار؟ شلون تعلقت بيها؟ شلون وصلت لهاي المرحله؟ والله بديت بدايه بسيطه جدا، يعني انه كان الجيتار موجود بالبيت، والوالد ايضا عازف عم جيتار. الوالد يعني كان؟ ايضا كان شنو عازف هالصدفه جيتار. الحلوه؟ حلو. اي، وعمي كان عازف بروفيشنال محترف، يعني عازف جيتار، هسه حاليا بامريكا. استاذ ليث نعم. يعني عازف أستاذ يعني ليث معروف. دريم. حلو. فاحنا عمك كان؟ اي، عمي عمك، نعم. ليث دريم نعم. هم كان عازف وعنده فرقه ومشتغل ويا نجوم. يعني انت اللقب دريم اخذته من عمك. اللقب اي تكمله. حلو. مثل تكمل مشوار ما نكمل بعد المسيرة. العائله. نعم. اي نعم. نعم. فايضا كان عمي يعني بعلاقه ويا رائد جورج الفنان الكبير رائد جورج، وفنانين مثل عادل عقله واسماعيل فروتشي. نعم. نفس الجيل مالتهم. حلو. فهذا الجيل كان تدرين يعني كان بذاك الوقت يعني جيل اثرى الحياه الفنيه والموسيقيه بالعراق. نعم. وما زال لحد هاي وما اللحظة. زال احنا نعم. نتذكر اكيد أعمالهم. اغانيهم يعني لحد الان تطرب لا لحد الان بالضبط. هم هسه يعني يطلعون يعني امسيات يعني وعندهم دت جمهور. العاد هاي الاغاني بس بموسيقى يعني اوسع. خلينا نقول يعني بالضبط. متطور اكثر. يختلف نعم. نعم. يختلف الاسلوب. احنا هسه نريد نسمع من حضراتكم شنو اليوم يلا محضرين. سمعكم شنو تحبون؟ احنا نحب كل شيء من عراقي، عندكم. تحبون شيء اللي غربي؟ دائما انتم تشوفوه حلو مناسب. نعم. او يحب الجمهور من خلال يستمع لكم. شوف استاذ عطيل طيب كيفك؟ يسترداي. يلا. اني ممكن اتصور غربي. غربي قلت لي غربي. نعم. اي هسه هاي الاغنيه يسترداي غنوها البيتلز. فرقة البيتلز طبعا فرقة فرقة البيتلز. معروفة يعني نعم. حلو. بالثمانينات بالسبعينات. حلو. Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There is shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, I went long for yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. حلو، عاشت ايدك. علي، دائما تميل للاغاني الغربيه او الجمهور يطلب منك انه تغني؟ لا اكو ناس، اكو نخبه من الناس تحب تسمع غربي. نعم. واضافه لهذا انه انا احب الستايل الغربي لانه يكون متقن اكثر. نعم. وما بي الالحان، بعض الالحان
المقامات العراقية خصوصا الصبا الحجاز بها حزن، فأنا أميل تميل للغربي، موسيقى للغربي الغربية لأنه موسيقى بها تفاؤل، بها روح تفاؤل نعم. وسعادة. يعني المستمع تترك عنده انطباع حلو، يعني يكون مرتاح نفسيا. أكيد صح. بينما الحزن يعني المقامات اللي بها صبا او حجاز، حجاز، نعم. المقامات الحزينه هاي يا ماكو مقامات عراقيه هم مفرحه مثل العجم يعني، بس نعم. يعني هو علي يريد يوصل الفكره انه هو يعني بالغربي يكون شويه اكثر تقنيه يعني. نعم. عطيل، نعم. يمكن يعني برايك ان نعود ذاكرتنا الى تاريخ الفن، الى نعم. خلينا نقول الفرق الموسيقيه في العراق، خلينا نقول بايام الستينات او نعم. السبعينات. طبعا احنا ثمانينات، بس يعني هم عندنا يعني اطلاع على بعض الامور السبعينيه. نعم. خلينا نقول نعم. يعني عندك من الفرق اللي احنا نعرفها طبعا فرقه الشيراك، فرقه طبعا هم من الاخوان الارمن، فرقه اللي غنوا وياها صغيره كنت وقتها. نعم. ويا ست هي كانت اي من نعم احلى الاغاني طبعا، من احلى اللي الاغاني دائما اني اسمعها الفرق. نعم. يعني ينوعون بها ينوعون. فرقه كنار، الله يرحمه استاذ هيثم كنار، كنار عازف الجيتار مال كاظم الساهر. نعم. استاذ طارق ايضا هسه حاليا اي هسه استاذ طارق واستاذ مثنى هم اخوانه. نعم. هسه ويا استاذ كاظم نعم. يشتغلون. كاظم يعني الساهر فنان. هاي فرقه يعني كانت من الفرق اللي كان ناس يدفعون فلوس على مود يسمعوها يعني، بس صح. المهم يحضروا لها. نعم. اي وطبعا فرقه معروفه هاي يعني ما بها اي تفاهم، كلها تعرفها. اكيد. فرقه الساد الهام المدفعي. فرق عديده وكثيره. لا فرق يعني اسمها معروف. نعم. ساد الهام يعني سوى هذا الموضوع مال الجيتار ويا التخت الشرقي. يعني دخل الجيتار نعم. على الشرقي وسوى هاي صارت هسه. اكيد. يعني كل الشباب يعني يباعون على استاذ الهام انه شلون كان يعني الجيتار صار ويا الشرقي فوق النخل هيك يعني. أكيد. فسوى فد ستايل حلو. يعني حلو جديد. احنا نشوف خصوصا هسه بالوقت الحاضر يعني شباب وبنات دا ينطلقون باغاني الهام المدفعي لكن باداء اخر. اي طبعا. نعم. تدرين التقنيات الموسيقيه. أكيد. الاصوات هسه نعم. الاورجنات كلها فد اصوات نعم. وايقاعات غريبه عجيبه. نعم. فالقلب لا كان الايقاع ايقاع. اكيد. يعني عازف هسه ايقاع كل شيء تنوع. هسه كل شيء الالات يعني صارت يقدر حتى بالاستوديو يدخل كل اللي يعني نعم. شنو اللي ببالك نعم. يسوي. طبعا احنا نروح فاصل ونرجع لكم. يلا تمام. مشاهدينا الكرام انتظرونا بعد الفاصل. حياكم الله مشاهدينا الكرام، رجعنا وياكم من بعد الفاصل مع ضيوفي حلقة هذا اليوم، عازف الجيتار علي دريم وعازف الكيبورد عطيل سعيد. نورتونا اليوم وأسعدتونا بالأغاني الجميلة. شكرا. نعم. شكرا أنت النور. الله يخليك. الله يسلمك. علي، الفرق اللي تركت بصمة في خارطة الوطن العربي. الفرق هي هواية طبعا فرق، يعني إذا تقصدين حقبة معينة من يعني الزمانية التسعينات أو الثمانينات يعني بصورة عامة أو بصورة عامة. نعم. يعني كثير من الفرق مثلا ذكرها أستاذ عطيل فرقة الهام المدفعي حققت انتشار عالمي يعني مو بس نعم. عربي، عبرت العربية للعالمية. النجاح وين؟ النجاح بالأسلوب، تغيير الأسلوب والبصمة نعم. الخاصة. الهام المدفعي حول التراث العراقي، أضاف اللمسة الغربية نعم.
نجح الموضوع. نعم. كمثال يعني هذا فرقه من الفرق. نعم. وكان عنده فرق هوايه، فرقه دانا وفرقه نعم. فرقه فرح اللي نذكرها يعني تحضرني هسه. نعم. ذكرها. انت حضرتك مطرب وعازف بنفس الوقت. نعم. اليوم شلون تشوف الجمهور او من خلال الامسيات اللي قدموها للعوائل، يعني نعم. التون اللي دائما هو يعني الجمهور يحبه، يعني يميل للقديم او للحديث او للاغاني القديمه بس بطريقه جديده، اسلوب جديد. والله احنا الجمهور العراقي معروف عنه انه هو محب للحياه، فالموسيقى هي الحياه بالنسبه نعم. للجمهور. نعم. ينقسم مثلا هواي اكو اقسام، يعني اكو اذواق، يعني اكو ناس تسمع غربي، اكو ناس تسمع شرقي، حسب الذوق. حسب الذوق. نعم. عندنا الكبار شويه بالعمر يحبون التراث، يعني اللي فوق ال40 تجاوزوا عمر. بس انتم بنفس الوقت نعم. تنوعون بين الغربي والشرقي والتراث بالضبط. حتى ترضون الاطراف. بالضبط. احنا نعم. ننوع حتى ما تصير مشكله. اي طبعا. اي لا هو يعني مثلا احنا اشتغلنا فد اغنيه معينه. نعم. يجيش يعني طلب يقول لك مثلا عيديها او يعني نعم. اذا احنا يعني حققنا فشي انه وصلت الاغنيه، يعني انه الجمهور تلقى هاي الاغنيه من عندكم بحب طبعا، يعني فيريد يعيدها مره ثانيه، يعني صوت عالي انت ما تغني بس علي طبعا اكيد. هو انعكاس الموسيقى على المستمع، اذا كان ايجابي نعم. راح يكون اكو نجاح بالعمل الفني. واكيد الموسيقى لها علاقه بعلم النفس. اكيد. يعني انا عندي بحوث بهالموضوع. حلو. يعني بحوث خارج يعني. زين. عن موضوع الموسيقى وعلاقتها بعلم النفس الطب النفسي. نعم اكيد. فد علاقه كلش وطيده يعني. نعم. علاقه الموسيقى بعلم النفس. حلو. عطيل. نعم. الفارق بين تاسيس الفرق الماضي وخلينا نقول ظروف تاسيسها اليوم، شو الفارق بيناتهم؟ طبعا يعني الفرق القديمه الفرقه تجي تعتمد على العازف نفسه. يعني مثلا عازف جيتار، الفرق دائما كانت 5 6 نفرات. هسه لا، كانت مكونه من اعداد كثيره. نعم. يعني هسه انا مثلا معتمد على الكيبورد. نعم. الكيبورد بايقاع باصوات نمشي شغل يطلع اوكي. نعم. الفرق القديمه حتى الاجهزه مالهم تكون ضخمه، يعني ابو البيز جيتار عنده يعني كانت متانه خلينا نقول. طبعا طبعا. والعازفين يعني عازفين قلت لك الايقاع عازف ايقاع، يعني هذا الدرامز كانوا نعم. عازفين متمكنين وكل من يعني خلينا نقول بالاضافه الى الاجهزه اللي كانت موجوده في الوقت. طبعا اجهزه كانت قديمه يعني. نعم. بس العازف هو اللي يعني يتحمل مسؤوليه الاله اللي هو يعزفها. نعم. يعني قلت لك مثلا ساكسفون، انا هسه اقدر هنا اطلع صوت ساكسفون. بيانو قبل الاورجانات القديمه كان ما انا اتصور يمكن البيانو اكبر واوسع وتقنيه تكون البيانو يعني مو مثل الكيبورد. الاورج يعني تكنيكه شكل والبيانو تكنيكه شكل. نعم. بس الدراسه يعني هنا اكو دو هناك اكو دو، هنا اكو ري دراسه كل جهاز طبعا. يعني دراسته شكل. البيانو يكون اوسع دائما بالاوكتافات، يعني مفاتيحه 88 مفتاح مثل هذا. نعم. الاورجن يجي 5 اوكتاف يكون اقل. انت اكيد يعني عندك دراسه على البيانو ولا بس مجرد؟ انا البيانو هو دراستي كانت على البيانو. نعم. يعني انا على اورجن يعني بصراحه ما متعمق بالاورجن. نعم. اكو عازفين اورجن يعني مفلسين الاورجن. يعني لا. حلو. مجرد يعني بس امشي بيه الشغل. اي حلو. بس البيانو يعني قلت لك انا دارسها. نعم. البيانو التكنيك مال البيانو يختلف عن تكنيك زين. علي برايك انه نعم. الفرق الموسيقيه كانت تحظى برعايه مؤسسات حكوميه او نعم. او خاصه؟ يعني في من ناحيه الدعم يعني بوقت سابق. بالوقت السابق كانت اكو يعني اهتمام، اكو لجان تقيم الموسيقي وتقيم المطرب وتقيم نعم. الفنان. وكان الفنان من يختار المفردة كأغاني يختارها يعني بدقة، يعني يخاف من الجمهور.
كان عنده طب فحص يعني فحص نعم. والطب لجنة مراحل يعني. حتى تطلع لجنة. الاغنيه. وبالوقت الحاضر بالوقت الحاضر يعني صارت مفردات شارع هوايه سوق يعني سوقيه. يعني خلينا نقول ماكو عليها ماكو رقابة. رعايه او اهتمام بها. اي نعم بدون رقابه. بدون رقابه. بدون رقابه. زين. شنو صعوبه عمل الفرقه في الاماكن الخاصه اللي تعملون بها، يعني كالمطاعم والفنادق والمهرجانات، الصعوبات اللي تواجهوها عاده؟ والله ست يعني المطاعم اكثريتها يعني خلينا نقول اصحابها هم مو سياحيين. نعم. يعني يكون الموسيقى عنده فد شيء مكمل يعني. بالضبط، هاي نقطه مهمه. قبل سياحه. قبل كانت الفرقه تكون بالدرجه الاولى اهتمام لصاحب المطعم او المكان، يعني الميز مالهم خاص مرتب. هسه لا، يعني موضوع يعني خلينا نقول يعني تحصيل حاصل. زين. يعني لان ماكو اهتمام، يعني الفرقه قلت لك قبل كانت تحضيرها خاص. هاي خاص. فرقه موسيقيه راح تدخل. نعم. يعني فد ميز فد هسه لا، الامور مو هيك يعني. نعم. استاذ علي، يعني بصفتك انت متخصص بالغناء الجماعي، اليوم شلون تحاول تعيد احياء هذه الثقافه نعم. من خلال فرقتكم، هي فرقه دريم باند؟ نعم نعم، احنا نحاول دائما نواكب الحداثه، يعني الزمن يعني يختلف زمننا، فلازم نوصل للمتلقي. نعم. نشوف الناس شنو تحب، شنو اللي يريد، شنو اللي تريد، ونغني بطريقه مو متعبه، يعني ببساطه. نعم. مو متعبه للمغني، مثل غناء المقامات او اداء المقام شيء نعم. صعب يعني. بس احنا نقدم الفن مالتنا بشكل بسيط. نعم. بحيث يعني ما يكون بصوت عالي ولا صوت صاخب ولا ايقاعات صاخبه، يعني نقدم اشياء بسيطه بحيث القاعد هو ياكل يعني يتعشى مستمتع بالموسيقى. يعني يعني جايه لي يعني مطعم عشاء، مو مستحيل نسولف يعني باي ذا واي يكون باي ذا واي اكو فرقه، يعني يطب يسمع الفرقه يستمتع ياكل براحته. يكون مو شرط انه هو ينتبه. أكيد. ينتبه على الفرقه صحيح. او يشجع، هي لان الاذن تسمع. اي يعني هو دا يسمع يعني أكيد. مستمتع. اليوم نشوف الجمهور البغدادي خصوصا اليوم الثنائيات الموسيقيه مثل الجيتار والبيانو بدات الحميميه التي يتقبل خلينا نقول بها التخت الشرقي. اي ست اكو فرق هوايه هسه. نعم. هسه يعني مثلا يعني تلقين جيتار بيانو، كمان بيانو، يعني ومرات دا يصير مثلا عزف فردي. نعم. تلقين ابو كمان يعزف او عازفه كمان. نعم. او ساكسفون يعني بوحده. ثنائيات اكو، يعني انا اعرف جماعتنا هوايه عندهم ثنائيات، بس مثلا عود كمان. زين. يعني جيتار اورجن، يعني مختلفه. نعم. هسه شو راح تسمعون اليوم؟ والله نسمعكم كيفكم. صغيره احنا سمع يلا اوكي. هي هاي طبعا الاغنيه اللي دائما سيتها جوبيان، يعني نعم. هاي الاغنيه حققت انتشار حلو. يلا نسمع. صول ماينر. صغيرة جنت وانت صغيرون، حب عرفنا بنظرات العيون، قالوا ترى ذول يحبون من الصغر لما يكبرون. صغيرة جنت وانت صغيرون، حب عرفنا بنظرات العيون، قالوا ترى ذول يحبون من الصغر لما يكبرون. مثل النجمة والقمر كبر حبنا وازدهر،
بعيونك حبيبي نبتدي دروب السفر. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا لا. عالجرف قعدنا ليالي في القمر والنخل عالي، تغيرنا وكبرنا غالي بعد القمر والنخل عالي. عالجرف قعدنا ليالي في القمر والنخل عالي، تغيرنا برنا غالي بعد القمر والنخل عالي. مثل النجمة والقمر كبر حبنا وازدهر، بعيونك حبيبي نبتدي دروب السفر. يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا لا. عاشت ايديكم اغنيه طبعا جميله كلها يعني الجمهور يحبها بصراحه. طبعا دائما يطلبون من عندنا يعني اسمعها دائما بانواع يعني. اي طبعا الموسيقى يغنوها المتنوعه يعني تتنوع بغير اي اغنيه آلات. حلوه ناجحه يعني. هي كلش حلوه كلمات ولحن. نعم. علي، الحلم اكيد دائما واحد يعني يحلم. عنده حلم او ان شاء الله يعني امنيات تتحقق. اكيد. شنو اللي ما تحقق خلال حياتك او خلال عملي الفني، خصوصا بفنك بالموسيقى اللي تبحث دائما عنه يعني بالمشهد، خلينا نقول الموسيقى العراقي الحالي؟ نعم، هو الحلم مشروع يعني كل انسان، مو شرط انه يكون فنان. نعم. اولا هو الحلم لازم الانسان يكون يحلم، لان الواقع شكل والاحلام والحلم شكل، صح، غير موضوع يعني غير عالم هذا. نعم. موضوع الحلم احنا شلون الانسان يحقق ذاته ويحقق شيء بحياته؟ اذا ما يخلي هدف بحياته ما راح يحقق شيء. اذا الاحلام ممكن تتحقق اذا الانسان يحلم بالسعي وبالمثابره. بالسعي، صح. بسعيه راح يرسم هدف. نعم. راح يشتغل على الهدف، فراح يوصل واقعيا للحلم. نعم. فيتحول الحلم الى شنو؟ حقيقه. نعم، ان شاء الله تتحقق امنيتك. الله يسلمك. عطيل، دراستك الاكاديميه خصوصا ركزت على الكورال، لكن انت تعزف الجيتار، البيانو. تغني ده عاده. انت مصره يعني انا اعزف جيتار ليش؟ وعاده انه يعني تغني منفرد، يعني منفرد دائما تغني. وهم انا ما اغني يعني، ترى كله علي يغني. كله علي. علي سؤال العلي. نعم. انا طبعا كنت احتاج انه يغني وياي. اي هو نعم. اكو صح، وصل لازم تكون بيها يعني نعم. تدخل بالهذا. بس انا قلت له علي، قلت له راح اخلي هذا الموضوع كله يمك. يعني نروح لعلي. اي كله. شنو رايك؟ والله موضوع الغناء الجماعي. نعم. الغناء الجماعي توافق بين عده اصوات، هن 4 اصوات: البيز، الباس، والالتو، والتينور، والسوبرانو. نعم. هاي 4 درجات من الاصوات نعم. الموسيقيه، تتوافق كلها بابعاد معينه موجوده بقانون الموسيقى. نعم. بالاوكتاف الواحد 7 نغمات من الدو للدو، ويدخل بها الهارموني طبعا. يدخل بها الهارموني، فد موضوع يعني نظريات موسيقيه. زين، انت تساعده يعني بالاجوبه، هو يباوع عليك وانت تساعده بالاجوبه. اي طبعا، واحد يساعد الله اكيد. هو يباوع عليك يعطيك اجوبه. نعم. فيكون توافق حلو. هذا النمط الغربي. نعم. بدنا نحكي عنه انه كنا نقدم افا ماريا مثلا. نعم. بكليه الفنون الجميله 4 اصوات، صوت يختلف عن صوت، بس تجمعيهم يطلعوا لك فد لوحه. نعم. هو حلو. صوت يختلف عن صوت، اكيد. درجه تختلف عن درجه. نعم. هذا يسموه الهارموني. حلو، عاشت ايدك. طبعا احنا الوقت يعني ما شاء الله بساعه. اي ما شاء الله. ليش بعد عندنا ما حسينا
لا احنا نروح فاصل ثاني ونرجع يلا لك. ان شاء الله. يلا ان شاء الله. مشاهدينا الكرام انتظرونا بعد الفاصل. وهاي تاليها صفر هيجي وبسرعة مشيتي، رحتي حتى بالجذب ما تعذريتي. وهاي تاليها صفر هيجي وبسكتة مشيتي، رحتي حتى بالجذب ما تعذريتي. لا رجعنا وياكم مشاهدينا الكرام من بعد الفاصل مع فرقة دريم باند. نرحب بضيوفي الكرام ويا عازف الجيتار علي وعازف الكيبورد عطيل. نعم. نورتونا اليوم. الله يخليك. ما حسينا اليوم بالوقت وياكم. انت النور بعد. الله يخليك انت الاحسن. علي، انه حضرتك انت تعمل بوزارة موظف ومحاضر في قسم الموسيقى والإنشاد بوزارة الشباب والرياضة. اليوم كيف تلقي تلك المحاضرات اللي تقدمها من خلال هاي المهنة؟ احنا عندنا يعني دورات موسيقية. نعم. بالوزارة وعندنا مهرجانات. فمن ضمن عملي هو الدورات الموسيقية. نعم. يعني ننطي بالمدارس، اكو بروتوكول بيننا وبين التربية، وزارة التربية، انه ننطي هاي الدورات، يعني نروح للمدارس يوفرون لنا ساعة ننطي. نعم. واكو موهوبين، اكو يطلعون يعني. نعم. شلون اليوم تشوف الجيل الجديد على تقبل وتعلم الموسيقى نظريا وخلينا نقول عمليا؟ نعم. هو اكو تقبل، بس دائما هذا الجيل شوية مستعجل، يعني يريد مثلا يريد شيء على السريع، يعني باسبوع يعزف. صح. شو وقت اتعلم؟ نعم. اتاخر لو يعني يسال يعني اسئله حسب موهبته او حسب تعلمه. لا هم نعم. كلهم يريدون، يعني كلهم مستعجلين. ياهو يجي يريد يعزف بثلاث ايام، بس اكو شباب يعني. نعم. هسه وياي الامور عندهم طيبه. نعم. علي، برايك نعم. هناك وعي موسيقي جديد يتشكل لدى الشباب، والتدريسي الموسيقي طبعا اكيد نعم. يتطلب طاقه وصبر كبير. نعم اكيد هي ظاهرة انتشار الفن والموسيقى. نعم. والفرق، هاي ظاهرة صحية للمجتمع. نعم. واحنا هسه الحمد لله الوضع استقر امنيا نوعا ما يعني بالبلد، بدا البلد ينفتح يعني على السياحة، امور يعني الفن بدا ينتشر. نعم. اكثر، فهاي شيء يعني ظاهرة صحية أنا أعتبرها. أكيد. علي، الدورات التدريبية اللي حضرتك تقدمها طبعا تقيمها في الوزارة، المناهج النظرية والعملية اللي تركز عليها خلينا نقول لبناء عازف البيانو. نعم. وعراقي قادر على مواكبة الموسيقى العالمية. نعم. أنا أنطي يعني الموسيقى من الصفر. نعم. يعني من السلم إلى النوطات. فحتى اكو مدرسه من المدارس جتي المديره قالت تقدرون تكونون يمي مثلا فد يومين بالاسبوع، لان اولياء الامور من سمعوا طلبوا كانوا يشترون الات. حلو. اي فحبوا الموضوع يعني. نعم. اكيد. طبعا بعيد عن صخب الموسيقى وحضرتك انت تهوى السباحه. اني سباح جميع انواعها اليوم. ووالدي مدرب سباحه. حلو. زين، اكو رابط بين ايقاع السباحه وخلينا نقول التحكم بالنفس وبين الايقاع. نعم. الموسيقي والهارموني على مفاتيح. نعم. البيانو. كل سبحه لها تكنيكها، شلون هسه بالبيانو لها تكنيك خاص. نعم. وايقاع، يعني النفس، ضربه الايد،
الرجل شلون تنسقين الرجل ويا ضربه الايد ويا تنفس، هم حساب. فتكنيك خاص بالسباحه. الوالد كان سباح؟ اني لا، الوالد كان مدرب سباحه. نعم. يعني هم سباح وهم مدرب سباحه، واني طبعا تعلمت منه. نعم. اريد اسال شنو سر الديمومه، الشراكه الموسيقيه بين علي وبين عطي؟ والله هي الصداقه اول شيء. نعم. والعلاقه العائليه. وهذا موضوع يعني شغل الموسيقى. هاي احنا بعد هو الاصدقاء ونقعد بيناتنا. انتم كنتوا اصدقاء، لكن من بعد ما اسستوا الفرقه احنا كنا اصدقاء بس مو تطورنا طبعا. نعم. وصارت علاقه عائليه يعني. علاقه روحيه ونفسيه وتتحول الى علاقه عمل. الله يديمها ان شاء الله. الله زين، شلون يقسمون الادوار اثناء التوزيع واعاده صياغه الاغاني اللي تقدموها او الموسيقى؟ نعم. طبعا احنا متفقين على امور. يعني هسه بحيث علي بعد بس يباوع علي انا اعرف هو شو يريد. زين، يعني اكو اتفاقيه طبعا من البدايه. لان المده نعم. الزمنيه اللي قضيناها انا وعلي هي مده يعني شو اسمه طويله، يعني مو فتره. يعني راسا واحد اخذ على الثاني. اكو تناغم بيناتنا. نعم. وهو فتره شويه ابتعد على مو شغله يعني. نعم. بس رجعنا والامور طيبه. الحمد لله. زين، اليوم برايك كيف يمكن للمؤسسات الثقافيه الرسميه ان تمد يد العون حقيقه لهذه التجارب؟ نعم. اللي حضرتك يعني تقدموها من خلال اكو مال المجتمع المدني. اكو يسوون دورات همينه وهمينه. نعم. احنا نقدم لهم يعني مرات نروح احنا نسوي لهم محاضرات. زين. في نفس المكان اللي هم يريدوا. يعني مثل عندك كان دار الازياء سوينا انا وعلي قبل فتره. نعم. ذوي احتياجات الخاصه كان ذوي الاحتياجات الخاصه كان عندهم حفله. نعم. ورادوا فرقه يعني بسعر احنا قلنا لهم راح نقدمها لكم مجانا. حلو، بارك الله فيك. نعم. يعني دائما انه انتم حاضرين بهكذا محافل. يعني اكيد. حلو. يعني نعم. استاذ هشام الذهبي عنده مره هم صارت بالبيت مالته، بيت الامن. نعم. سوينا له هم يعني فد مشاركه حلوه. حلو. مبادرات حلوه وجميله تقدموها. هو بيت يعني استاذ هشام الذهبي يعني. بارك الله بيت فيكم. الاطفال. زين، وما هي مشاريع فرقه دريم باند القادمه؟ شنو المشروع اللي يعني تريدون بعد توسعون اكثر؟ هو يعني ناقصنا انه بس بعد علي يسوي له فد كم اغنيه، يعني بس تكون اغنيه يعني احنا نختارها اختيار. حاليا انتم هسه يعني عندكم مشروع اغاني؟ اي نعم. تريدون تقدموها نقدمها غربي يعني. او شرقي او على الاغلب نختار اغاني من التراث ونعيد صياغتها يعني حلو بشكل جديد. هاي ايش قد تاخذ من وقتك او ايش قد تكون مهيئه حتى تقدمها للجمهور؟ يعني حسب الامكانيات. لان هذا الموضوع يحتاج لامكانيات، دراسه، وقت، وامكانيات ماديه واستوديو طبعا. واستوديو، موضوع توزيع. يعني ممكن يطول له شهر شهرين. حلو، يعني مو وقت اكثر. لا مو وقت طويل. تمام. زين، شنو الاغاني اللي حاليا انت محضرها؟ يعني بس تراثي؟ قصدك يعني على المستقبل. على المستقبل. نعم. تراث، وعندي اعمال يعني خاصه بي. هو كاتب يعني كم اغنيه. حلو. الحاني وكلماتي. حلو. بس يعني بعدها مجازة. بعدها عرف ان شاء الله بالموفقيه. الله نعم. يسلمك. اكو حفلات دائما انه يعني الجمهور يحضرها. نعم. انتم اكيد يعني تكونون متواجدين بها. أكيد. شلون تعامل الجمهور ويا هاي الفرق اللي حاليا هي اللي بالاكثر شيء بالمطاعم؟ هو طبعا شلون يكون يعني هو تقبل العوائل؟ هسه الفرقه من تنزل بمطعم يسوي لها اعلان. نعم. فالناس تعرف مثلا هاي فرقه جاز، هاي فرقه مثلا تراث عراقي. نعم. هاي فرقه تقدم اغاني غربي روك. نعم. هو شوف يعني شوف وين يعني مثلا يريد على الروك يروحون. هاي الاتفاقيه تبدي من قبل صاحب المطعم او انتم لا هم الفرق تروح يعني تطرح نفسها، تقول له مثلا اني فرقتي، او انتم تعرفون مثلا الجمهور اليوم يريد هاي الاغاني. نعم. لا احنا كامسيتنا احنا ننوع ونشوف اللي الرغب بهاي الامسيه شنو. نعم. نقدمه. اي يعني ست احنا نحاول يعني بقدر الامكان نطرح اللي عندنا للجمهور. زين. نستقطبه لنا.
مو العكس. يعني العكس مرات اكو جمهور مثلا يحب شيء صاخب، يعني اكو اذواق حسب. فاحنا نقدم اللي عندنا نعم. ونحاول نرتقي بالذوق العام. نعم. أكيد. زين، بما انه انتم اليوم موجودين بهاي الحلقه، ايش راح تقدمون اغنيه تقدموها للبرنامج؟ الكادر تقدموها أكو لقناه أغنية العراقيه حضرناها. السريانيه. نعم. هاي الاغنيه طبعا الفنان رائد جورج. حلو، عشت ايدك. واذا كان نهديها للكادر وللقناه، ومشكورين طبعا قناه العراقيه السريانيه على هاي الاستضافه، احنا شاكرين لهم. نورتونا اليوم. الله يسلمك. الله يسلمك. لا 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 ترحلين، من بعدك يموت ورد الياسمين. ليش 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 حالي من بعدك يكون بس هم وسكون، ويزيد الأنين. ليش ليش يا ما قلتي لي شلون انسى، انسى لا لا مستحيل. كل كياني دمي انت، ليلي من بعدك طويل. يا ما قلتي لي شلون انسى، انسى لا لا مستحيل. كل كياني دمي انت، ليلي من بعدك طويل. تالي عفتيني بجروحي يا روحي يا روحي، أهمس باسمك يا روحي يا روحي يا روحي. القلب شي فيده شي فيده شي فيده، وانفاسك بعيده بعيده بعيده. تمطر الدنيا حنين، تمطر وتحيا الزهور بالسماء ألمح عيونك. ادعي بأحلام الطيور، واسأل الطير اللي يجيني، اشرح احساسي وحنيني. بلكي يدري هالصدور منك، بلكي يعاتب انت يا اغلى الحبايب. ليش تنسين الوعود، تالي عفتيني بجروحي جروحي جروحي. أهمس باسمك يا روحي يا روحي يا روحي. أرجوك أرجوك سمعين العتاب، الهم والعذاب. ليش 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 حالي من بعدك يكون بس هم وسكون، ويزيد الأنين. ليش ليش ليش
عاشت ايديكم واداء شكراً. حلو. شكرا. وحسيت انه الاغنيه يعني جددها بس بطريقه علي. اي هو يغني يعني بطريقته الايقاع طبعاً، اختلف، أكيد. يعني الإيقاع الاغنيه اختلف، اختلفت. مو ما يصير يغني نعم، نفس أكيد، يعني أكيد. فلازم طبعاً. هو طريقته بس حلو، وشخصيته يعني نحو الأحسن. طبعا. عاشت ايدك. الله يسلمك. شكرا. اليوم شباب اريد من عندكم كلمه توجهوها لكل طبعا للشباب العراقي اللي هاوين العزف او يطمح انه نعم. يكون يريد يصير مطرب او ملحن إي طبعاً. او تاسيس فرقه موسيقيه، خصوصا في ظل هاي الظروف الحاليه. إيه. الكلمه لك وبعدين كلمه طبعا يعني اول شيء يتمرن صح ولا يستعجل، مو يعني بيوم ويومين يريد يصير نجم. نعم. قبل اني نجم. نعم. يعني هاي اذا هاي يفكر بها فما راح اكيد يعني اكيد. فلازم شويه شويه الدراسه الصحيحه، التمارين الصحيحه، يسمع الاقدم من عنده. لازم يكون يعني دراسه يدرس. طبعا يعني ما يجي هي مو اوبرا لا، يدرس، يتمرن صح، نعم. يستفاد من الناس الاقدم من عنده يعني. اكيد. يسمع طبعا الصح، مو يسمع الهوسه ولا. وهاي مال شويه اني نجم يعني شويه هاي لو يبتعد عنها. طبعا لازم يعني أوه. كل اسد طبعا هاي أول ما نجوميه، يطلع مو اي واحد نجوم يوصل نعم. بسالم اي نجوم. فصاروا هواي نجوم يعني. اكيد. عندنا. وعلي شنو بالاضافه رأيك؟ اللي تفضل به نعم. استاذ عطيل، طبعا يسمع هوايه. لازم الشباب يعني اذا يحبون يتوجهون هذا المجال الموسيقي يسمعون هوايه ويسمعون شيء راقي، يسمعون الغربي، يسمعون الشرقي. واكيد القديم. لازم يعني الموسيقى انواع طبعا يعني من غربي لازم إلى يسمع شرقي. كل شيء، يصير عنده ذاكره ينمي. نعم. بالذاكره المخزون مالته. أكيد. راح يصير يغنيه بالمستقبل انه يقدم فد شيء يلقي بصمته الخاصه به. اكيد. والتمرين الصحيح يعني التمرين التمرين الصحيح، ساعات أكيد. التمرين هم يعني لها. يعني انت برايك ايش قد ممكن الوقت اللي يقدر يوصل لهاي المرحله؟ يعني لا هاي يعني ما نقدر، لانه كل انسان عنده موهبه خاصه. يعني مثلا يجوز انت تعلمين عندك فد أكيد. موهبه ما الموهبة تعرفين. تختلف عن التدريب. طبعا. إيه. نعم. هو من يتدرب ينمي الموهبه ماله باسرع وقت. صح. يعني مو كان سنه يجوز يصير 5 اشهر هيك يعني. اكيد. أي. نعم. طبعا احنا نشكر اليوم وجودكم بهاي الله الحلقه يخليك. الله ونتمنى لكم يسلمك. كل الابداع والتوفيق لفرقه دريم بان. الله يخليك. شكراً، وإحنا شكراً. نقدم شكرنا الى قناه العراقيه السريانيه والكادر المصورين، واليش طبعا حضرتك، شكرا لك، شكرا جزيلا. ولقاء كلش حلو. عاشرتكم. عاشت اكيد الله. ان كل الشرف يعني بمعرفتكم وبهاي الاستضافه الحلوه اللطيفه. يعني هذا الوقت ممتع يعني بالنسبه لنا، لان احنا نتنفس الموسيقى قبل ما تكون هي عمل. احنا روحيا نتنفسها يعني، اكيد. نحس بها طول العمر. صحيح. احنا ان شاء الله نتمنى لكم كل الابداع الله في يخليك. الله مجالكم يسلمك. الفني. هو لكم شكرا طبعاً. لتواجدكم اليوم ويانا. الله شكرا يخليك. لكم. شكرا لكم. شكرا. مشاهدينا الكرام، شكرا لكل من شاهد هذه الحلقه. تقبلوا كل التحيات. الى اللقاء.